الحفل البهيج، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نهنئ مولانا صاحب العصر والزمان، لتراب أقدامه المباركة أرواحنا وأرواح جميع العالمين الفداء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم إن شاء الله من الشهداء تحت رايته والمجاهدين تحت لوائه. ونهنئ أمة الإسلام جمعاء بميلاد الطاهرة عقيلة الطالبيين زينب الكبرى على حبها وحب جدها وأبيها. ثلاث من الصلوات المباركات على محمد وآل محمد. اللهم صل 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 على محمد وآل محمد. يا لرسول الله حبكم فرض من الله، في القرآن أنزله كفاكم من عظيم الشأن أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له. وباها زينب اللي بيفترع من زينب، وباها وباسمها الفخر يتفاخر، وباها
متشاق دلالي دلالي رسلها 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 لخت عباس سبع الغاضري يا بصل على محمد وآل محمد صلي يا ربنا صلي يا ربنا على محمد وآل أحمد صلي يا على محمد وآل أحمد سر آمالنا غيرهم مالنا سر آمالنا غيرهم مالنا بين البرايا هم خير مقصد صلي على محمد شأن قد علا عند رب العلا شأن قد علا عند رب العلا الله يشهد والكل يشهد صلي على محمد هم ربيع الدنا هم بدور المنى هم ربيع الدنا هم بدور المنى بين بهين وبين فرقا صليا على محمد كل ما عندنا من ينفد صليا على محمد حققوا سننا حققوا عدلنا حققوا سننا حققوا عدلنا عن كل باغ عن كل مرتد صل ربنا صلي فيهم يبتنى وكل حق فيهم يؤيد صلي يا صلي يا ربنا على محمد منذ تكويننا حبهم ديننا منذ تكويننا حبهم الخير فيه بل فيه نسعى صلي على محمد وآل أحمد خيرة المصطفى موطن للوفا خيرة المصطفى موطن للوفا عترة المصطفى موطن للوفا وكل قلب لهم تودد صليا ربنا على محمد نورهم حولنا هكذا قولنا نورهم حولنا هكذا قولنا بالحق اكتب والحق مسنى صليا
زينب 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 كل جبل راسخ، زينب كل جبل راسخ، رسلها جدها المصطفى خاتم، رسلها رسالة شوق، دلالي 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 دلالي، رسلها رسلها لخت عباس، لخت عباس سبع الغابريان. صلي على